السلام عليكم الخوت، معكم عماد نون ستوب. نتوما اليوم معنا في فيديو جديد اللي غادي نديرو على واحد الموتور جديد ما عمر هضرنا عليه في القناة ديالنا. قبل من هادشي الدراري كاملين مازال ما تابوناش، اول مرة كيشوف الفيديو، اول مرة كيشوف القناة، يتابونا ويدخل باش يستافد ان شاء الله ويلقى جميع المعلومات اللي كتخص الدراجات النارية، بجميع les accessoires ديالها والمشاكل ديالها وصداع الراس. المهم غادي نهضروا عليه في هذا الفيديو هذا كامل والفيديوهات اللي جايين ان شاء الله. طرحوا لي، بغيتو تطرحوا لنا شي موضوع جديد مرحبا، شي مشكلة ولا شي حاجة ولا شي موتور بغيتو تهضروا على شي موتور مرحبا، ما عليكم غير تقولوا لنا في ال commentaire وانا غادي نجاوب معكم. لهذا بسم الله نبداو. نسميو Femme S حيت كاين كاين موتور اخر تا هو Femme XS، يعني S هي la taille الصغيرة، يعني من صالح S، الناس اللي كيعرفوا الناس ال S هي la taille مثلا ديال الانسان، يعني سمول هي الصغيرة بسميتو، كتلقى في الحوايج، كتلقى في الصباط، كتلقى في جميع les tailles. يعني بغينا نعبروا على شي حاجة ب la taille ديالها، كاين S وفوق S كاين L، M الى اخره، XL الى اخره. كاين دابا هادي سماوها S حيت هي خاصة بالناس زعما اللي فيهم la taille صغيرة، يعني موتور صغير خاص بالناس اللي عندهم la taille صغيرة. هو كيتسمى sport، يعني محسوب على موتور sport لحقاش حادر، والشكل ديالو كيوحل، يعني عاطينو الشكل ديال les MotoGP وهادو، يعني عاطينهم الشكل ديال الموتور sport. المهم الانسان اللي بغى مثلا كانت la taille ديالو قصيرة، مثلا مترو 50 مترو 60، هادو مخيرة لهم. فوق مترو 70 الفوق كاينه ال XS، هي يعني راه كنا هضرنا عليها في واحد الفيديو سابق، دابا نوريها لكم. يعني كان الا بغيتيها كبيرة راه ممكن la taille ديالها الكبيرة، كاين la taille نيت كتجي نيت بحال نفس الشكل تقريبا، مبدله شوية في القدام، وهذا فيها نيت هي كتخرج نفس ال joint نفس الرواد. هي ماشي embrayage، كتكون اوتوماتيك. هذه هي اللي فيها واحد الميزة، هذه مختلفة على الاخرين، هذه اوتوماتيك او دي هذه embrayage. وحتى الناس اللي بغاو يعدلوها ممكن تبريباريها تردها اوتوماتيك، راه تقد ما كاينش مشكل. يعني الناس اللي بغاو مثلا بحال هذا الموتور هذا راه كاين موجود عندنا، مرحبا، ممكن تتصلوا بنا في اي وقت. الا كنتي كتعشق l'embrayage ها هو، بغيتيها اوتوماتيك نقدر نردوها اوتوماتيك ما كاينش مشكل. الميزة اللي خرجت في هذا الموتور هذا، موتور زوين، يعني خاص بالناس اللي عزاز عليهم هاد ال moto sport، ماشي يعني moto بحال ال MotoGP super moto الى اخره، هادشي ديال الطريق. موتور واعر، الجلسة ديالو موتور زعما زوين صراحة، موتور واعر، وكل فئة يعني عندها موتور خاص بها. هذا الحوايج اللي خرجوا في هذا الموديل الجديد، يعني كان الموديل الاول اللي سابق فيه كان عاطينو تقريبا ما تبدلش فيه بزاف، تبدل فيه غير ال digital، غير ال tableau digital هو تبدل، وزادو فيه les poignées Rizoma، تقريبا هادشي اللي كاين. بالنسبة لل groupe حتى الماكينة كان فيها بيله قصيرة، كانت جات مع دوك المشاكل ديال، يعني ديك سميتو عاد ولا مش طالجين، جات مع ديك الحملة ديال ال réparation الى اخره والسرعة، ديك الساعة كانوا دخلوه بياله قصيرة كان شوية فاشل. اما هذا الموديل هذا اللي دخل جديد راه فيه بياله طويلة تبارك الله، الجري المهم كله يعني فئة وحده، نفس الموتور اللي نديرو حتى في الصانيا ولا في الكاما ولا في كاع les modèles الاخرين بيكان ولا اخره. المهم نفس الموتور، فيه ال pression مجهده، موتور ما كيحشمش. صراحة موتور مزيان، هادي هي الحاجة اللي بدلو فيها، يعني احسن ما دارو. ولكن الموتور زعما مازال تقريبا بنفس الشكل ديال الموديل اللي قديم. المهم بدلو فيه غير شي pièces، زادو ليه واحد السينيالات حتى هما. الموتور خلاص راه نهضرو على اللي مازال ما عرفوش، اللي ما عمر ما ساقو. هو خلاص كيجي في frein ديال اليد، ديال الزيت، وعنده frein د رجل، وكيجي embrayage. بالنسبة اللي ما بغاش l'embrayage نقدرو موديفيه يولي اوتوماتيك. الجلسة ديالو راه خاصة بالناس اللي قصار، 150، مترو 60، مترو حتى مترو 70. المهم مزيان، المهم زعما اللي مزيان واللي غادي يجلس فيه مرتاح، هادو هما القامات القصار. اما اللي طويل هذا راه كاين حتى la taille، راه كاين ماطر خرجين XS، موديل سميتو XS، Femme XS نيت، ولكن هو عالي على هذا، عاوتاني خاص بالناس اللي طوال. الشركة ديال دوكر يعني كتخرج. خرج موديلات بالنسبة كتوافق جميع الفئات وجميع الاعمار. بالنسبة لهذا الموتور هذا، الناس يعني الدراري اللي كيهواو هما الدراري هذا les jeunes، وهذا موتور واعر. الناس اللي كانوا واخدين الفكرة بانها فاشلة الى اخره، دابا راه ولا الموتور مجهد groupe مزيان. هانتوما كما كتشوفوا غادي نبين لكم يعني المواصفات كاملين اللي جاو فيه من ناحية ال compteur، من ناحية من اللور، يعني من القدام، يعني الشاكمه الى اخره، signal، stop، غادي يبان لكم من جميع النواحي. المهم هو هذا الفيديو راه درناه على حسب هذا الموتور هذا اللي كاين فيه سميتو هذا الموديل هذا اللي خرج عاد جديد. بغينا ارتئينا باش نديرو هذا الموديل هذا نهضروا عليه حتى ونحطوه في الواجهه. وان شاء الله غادي الى عجبكم الفيديو، مازال كما ديما عجبكم شي موتور اخر ولا بغيتونا نهضروا عليه، بلا ما نوصيكم يعني ال commentaire راه كاين موجود. والناس اللي بغاو يشريو هذا الموتور هذا ولا هذا الموديل هذا راه موجود، راه متوفر عندنا في ال magasin ديالنا. ما عليكم غير اتصلوا بينا، الواتساب غادي نحطو لكم ان شاء الله في ال screen، ومرحبا بكم عندنا. كان معكم عماد نوستوب، فيديو خفيف ظريف، تبارك الله عليكم، السلام عليكم.